ناخذ البصله سيدي، البطاطيس، هادشي على فرق في الثمن. هذا هو ال thon اللي لقيت المذاق ديالو مزيان، هذا هو اللي مزيان، qualité مزيانه، وال zéro هو ال bio كاع. هاي شي ثمن خيالي، vraiment ثمن كيكون ناقص. خويا غنوريك واحد l'après-rasage. او بيدالي. دولندا بالبيكالا. المهم البنان هذا هو الثمن ديالو اللي ولا عاد عام الاخر، اورو 65 تقريبا الكيلو. خاصك تعرف بان المصدر الاول ديال التفاح في اوروبا هما بولونيا، عندهم التفاح بزاف، هما معروفين بالتفاح. يعني 0.71 اورو، 3 زلوتي. غناخذ البصله سيدي، البصله دايرة 0.71، يعني بحال قلتي واحد 7 دراهم ونص للكيلو. البصله كيلو ونص، نزيدو نكملو واحد 2 كيلو. جوج كيلو البطاطيس. طاطا سيدي طلعات مبقاتش باغا تهبط، دايرة 15 درهم الكيلو. ايه هادي اللي دايرة 15، sinon هادي هي راه دايرة 10 درهم الكيلو، دايرة 10 درهم ما محطوطاش الفوق. حط عليها 7000 صندوق تقلها ديال هذيك اللي دايرة 15 درهم، ولكن حنا نتقاتلوا معاها يعني باش نبدل عليها بوالو. الحليب هاد القضية كيديروها بزاف صراحة. عندك ايترو ديال الحليب، ايترو ديال الحليب كيبقى بواحد 3 دراهم فاصلة 8، الا هزيتي 12 ايترو كنتي غتستعملو هذا UHT هذا، ولكن ال condition انك تهز على الاقل 6 ايترو. الا خديتي غير ايترو ولا جوج قل من 6 ايترو راه كيتقام عليك الثمن ديالو العادي اللي هو 9 دراهم ونص للايترو. هادشي على فرق في الثمن. غتستعملو UHT ما كيخسرش، تهز 6 ايترو ولا 12 ايترو غتحطهم في الدار، تا واخدو باش ما تاخدو ب 9 دراهم ونص، تقام عليك ب 3 دراهم فاصلة 8. البيض عندهم هنا في بولونيا بال classification، كاينين النوامر باش تعرف دابا مكتوبة فيه هنا الأ واخا، ولكن البيضة كتكون مطبوعة فيها النمرة 2، شتيها 2 قبل PL ديال بولند، 2 بحال قلتي qualité عادي، ماشي bio تاني، لا حيت bio هو ال zéro. كاين هاد الخضر، البيضة غتكون مكتوبة فيها 1، هذا هو اللي مزيان qualité مزيانة، وال zéro هو ال bio كاع. ها هي 1 راه تزاد في الثمن. بلاطو ديال 20 بيضة ب 56 درهم، بحال قلتي بيضة وحدة ب تقريبا 3 دراهم. هذا نمرة 1، أما النمرة 2 كتقام عليك البيضة تقريبا بواحد 2 دراهم. وهذا ديما فيه البرومو، هذا البرومو ما كيديروهاش في ال bio، ال bio ما كيديروهاش فيه وما كيديروهاش في هذا الخضر هذا. صحيا كيبقى هذاك الواحد هو اللي يعني بحال قلتي الدجاج اللي مبيضو، كان في واحد ماشي في دوك les serres كل الماكينات وداكشي، كان مطلوق وكي يعني كيخرج للشمس و هاد الامور هادي. thon ما بين الاشياء اللي صعيب تلقاو شي thon المذاق ديالو مزيان هنايا بزاف. باش لقيت هذا، هادي فيها واحد 130 غرام égoutté، 185 غرام راه بالزيت ديالو، ولكن هو بوحدو égoutté 130 غرام كيبقى بواحد 12 درهم ونص. هذا هو ال thon اللي لقيت المذاق ديالو مزيان، ولكن هادي راه برومو حيت هو كيدير يعني بالثمن ديالو العادي كيدير واحد 16 درهم ونص، دابا دايرين ليه 12 درهم ونص بلاصة 16 ونص، ناقصين فيه 4 دراهم. دابا غناخدو واحد 4. هاد البلاصة هاد ال rayon هذا مخلط، كيديروا فيه داكشي، كل مرة تقدر تلقى فيه حاجه. الا عندك الوقت وما زربانش بالتقديه، جلاس وبقى تقلب فيه، كيكونوا فيه شي اثمنه مزيانين ديال شي حوايج اللي تقدر تلقى شي حاجة بحال هكا البونطين الكبير بشي ثمن خيالي، vraiment ثمن كيكون ناقص وما غتلقاش في الانترنت. يعني خاصك تجي، الامور ما غاديش تشوفهم في، خاصك تجي لل store وتشوف، توقف هنا وتقلب على خاطرك وتشوف. خويا غنوريك واحد l'après-rasage واعر ديال نيفيا. اول مرة درتو قلت اش التخربيقه حيت ما كيحرقش، mais يلا كتحسن. حنا امتى كتحس بان l'après-rasage واعر؟ فاش كيشوطك كتقول oui راه دار خدمته. هذا ما كيشوطش، كديرو كتحس براسك بخير، فيه ريحه واعره، ولكن راه ما بقاتش. ها هو غلاوه غلاوها صاحبي. عرفتي شحال كندير دابا؟ قريعه ديال 100 مليلتر كدير 71 درهم. هو هذا، قلب عليه شوف واش كاين في المغرب ولا في فرنسا ولا. خديتو حتى عيت ب45 درهم، يعني والثمن ديالو العادي باش كيكون ديما 56 درهم، هذا هو ثمنه العادي، ولكن كيديروا فيه البرومو بزاف وخديته ب 45 درهم بلاصة 56، كتكون ناقصه ديك 10 درهم 11 درهم. ولكن دابا الثمن اللي ولا ديالو 71، بزاف. 100 مليلتر كدوز ليك، ماشي هاد البيضة، هاد الزرقاء، حتى البيض هذا بحال الحليب، c'est un lait. حنا الرجالة ما كنبغيوش داكشي يبقى يتلصق، تحس به. لوسيون بحال هكا كديرها كتنشف لك على وجهك، ماشي بحال. كاين هاد المكس نفس الحاجة تاني، كيسوى 10 اللي هي واحد 22 درهم، ولكن الا شريتي جوج كيسوى واحد 25 درهم ونص، وحده فيها 75 مليلتر. كاين هو à la base كيسوى ديما واحد 35 درهم ونص، دابا ناقصين فيه. Alors تقدينا 4 ديال الطون، بلاطو ديال 20 بيضه، واحد 2.5 كيلو ديال البصله، تقريبا 1 كيلو ديال البنان، نص كيلو ديال الفلفله بابريكا، تقريبا واحد نص كيلو ديال قرعه خضراء، تفاح كيلو. الشينا كيبان لك ناقص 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 ناقص. في ال total عندنا واحد 63 درهم ونص تقريبا اللي ناقصه. شنو هي 2.5 كيلو ديالاش؟ بطاطا، 2.5 كيلو ديال بطاطا. المهم هاي تقضيه خفيفة ظريفه. المهم غير هذا مثال. اللي زايدين ثاني الثمن هما داك dentifrice اللي خدينا جوج، نحيدو هذاك dentifrice، donc جات التقضيه كاملة بواحد 200 درهم. نتحركوا هنا. pédale يا معلم، pédale لفك ما pédale. بولندا بالبيكالة.